تحجيل تحجيل، بسم الله، التحجيل، ها ولا التحجيل خوتي. ثلاث صباع الوالا، واحد قال لي ثلاث صباع توالا وتجبد الوالا، ديرهم هاكا وتدوري بشويه، دوري بشويه، ايه بشوية عليك، ايه بشويه، ايه بشويه، ها دخل، باقيناه، ها صباح، ها باقيناه. بصحتك بصحتك يا ودي، بصحتك. واحد راه باقي صغير، ما باغوش اليوم حتى الغدوه ان شاء الله باذن الله عز وجل نباغوه. صافي خوتي، كان معكم عبد الرحمن. mais تبغوا تباغو باغو في العشية باش الانثى تبري تحضن، ما تخرب لهمش في ال bague. اللي عنده femelle تخرب في ال bague ولا تخرب في العش ولا باقي مع المغرب، مع المغرب باقيهم، تدخل هي تحضن ما تشوف والو. صافي خوتي، مين تحضن عليهم الصباح، مين تنوض الصباح ما تشوف والو، ما تخربش فيهم، عن تجربه هذه خوتي. السلام عليكم.